ازاي في اتحاد الكره المصري. يعني انت النهارده لما تفتح الباب وتدخل وتلاقي الكابتن حلمي طولان وتقول له يا كابتن انت هتمسك المنتخب المصري علشان احنا زعلناك واحنا مش عارف ايه، والراجل بيقول لك ما وقفوش الدوري وكان المفروض فيه 5 6 لعيبه، ممكن اتعاطف معاك في النقطه دي ان في فريق ما رضيش يديك اللعيبه بتاعته. دي تاخدنا لنقطه كمان كبيره جدا، لما النادي الاهلي ما بيرضاش يسيب اللعيبه بتاعته للمنتخبات الدنيا بتقوم وتقعد. النادي الاهلي اللي راح كاس العالم للانديه بدون اللعيبه الدوليين بتاعته عشان سابهم للمنتخب، النادي الاهلي بيتحمل كل شيء علشان يدي اللعيبه للمنتخبات عشان المنتخبات تأدي. ولكن انت النهارده عندك بيراميدز قال لك لا مش هديك اللعيبه بتاعتي، البطوله بطوله وديه وملهاش اي قيمه بالنسبه لي، فانا مش هديك اللعيبه بتاعتي. هو ده اللي احنا بنتكلم فيه، هي دي اداره الكره المصريه اللي احنا بنتكلم فيها، فيها عبث وفيها فساد، ومعلش مع احترامي ليكم حاجه يعني تخليك من جواك كده تشمئز. شوف يا باشا، اتفرج على المغرب واتفرج على الاردن واتفرج على الامارات واتفرج على قطر واتفرج على الجزائر اتفرج يا باشا على المنتخبات العربيه والاداء المشرف اللي هم عملوه. ولكن انت 3 ماتشات خلاص انت مش موجود، انت مش موجود، فانت عندك بطوله عربيه لا يعني ملحمه، كاس العالم الخاص بينا، كاس عالم مصغر. يعني انت النهارده بتلعب كل المنتخبات العربيه، منتخب فلسطين يا جماعه اللي احنا عايزين نحييه، هو ده المنتخب اللي احنا عايزين نحييه، اللي اتجمع من اسبوعين 3، اللي النادي الاهلي باعت لهم المعد البدني بتاعه علشان يعني ايه يدرب اللعيبه. النادي الاهلي اللي بيضرب، يعني عارف انت حاجه محترمه جدا كابتن محمود الخطيب لما يبعت المعد البدني لمنتخب فلسطين وينزل منتخب فلسطين يعمل ماتشات محترمه جدا، لا يبقى في بصمه للمعد البدني للنادي الاهلي اللي راح منتخب فلسطين. النادي الاهلي اللي بيضرب مثال عن التفاني لما تبقى محتاج مني حاجه، لا انا هديها لك ما عنديش اي مشكله، ونساعد بعض. النهارده البطوله لازم تقرب الجماهير من بعض يا جماعه، البطوله لازم تقول ان احنا كلنا كعرب واحد، كلنا كعرب ايد واحده، كلنا كعرب ورا الاداره السياسيه بتاعتنا، ورا كل شيء، ولازم نفخر ان احنا عرب، ولازم نفخر ان احنا حضاره كبيره جدا جدا جدا، لازم تفخر بالكلام ده. فانت لازم النهارده تكون مثقف كفايه ان انت تدخل بطوله زي دي تعمل فيها اداء كويس، تقدر ان انت تكمل. منتخب مصر يا جماعه اسم كبير، منتخب مصر اسم يخض، منتخب مصر اللي واخد 2006 و2008 و2010 و98 مع الكابتن الجوهري وحاجه، يعني لا المنتخب المصري منتخب